اسرع علاج لالم الاسنان، ويمكن ده اللي عاوزين نقدمه هديه النهارده. بصوا معايا كده، احنا دلوقتي حاطين في الكوبايه الجميله دي قرنفل. القرنفل ده بنحط معلقه قرنفل في كوبايه ميه، معلقه قرنفل في كوبايه ميه، حطها جنب الحوض مثلا. لما تيجي تتمضمض او لما تيجي تغسل سنانك اتمضمض بالقرنفل ده. القرنفل ده مسكن للالم، قاتل للسوس، بيدي لك قوه للاسنان. يبقى كفايه علينا ان هو بيطهر الاسنان، بيعطر، بيضيع الريحه الوحشه. ممكن معلقه القرنفل في كوبايه ميه احط لها حاجه تانية، او ممكن معلقه كركديه، ممكن احط لها معلقه عرق سوس، ممكن شويه كربونات. بعض معاجين الاسنان ممكن تعمل تحلل لطبقه الميم، لكن ده من الخبره الشخصيه للناس، لانه الناس في حساسيه طبقه المينا مختلفين، وانت حساس لايه وتعبان لايه ده موضوع تاني. لكن انا بتكلم في مواد طبيعيه. المواد الطبيعيه اللي انا بتكلم عليها معروفه للناس كلها. القرنفل ماده معروفه قاتله للميكروبات والسوس، ومعطره للفم، ومسكنه للالم. مفيش احلى من كده. انا مش عايز اقول لك يبقى عندي الم سنتي مش قادر الم سنتي هيموتني، سواء صايم ولا فاطر بحط فص قرنفل، صايم ولا فاطر فص قرنفل على مكان السنه اللي بتوجعني. مش عايز اقول لك 5 دقايق الالم راح. ما هو نفس حكم المسواك. بعد كده بقى افرض ان انا عندي هرش، خلي بالك معايا، مغلي قرنفل سخن، معلقه قرنفل في كوبايتين ميه بغليها 5 دقايق، 5 دقايق بالظبط، وامسح جلدي، الهرش يروح في 5 دقايق. اسرع علاج للهرش، اسرع علاج لالم السنان، اسرع علاج. انت عارف الضغط العالي؟ لو واحد ضغطه عادي هم 5 فصوص قرنفل، مش عايز اقول لك فصين، واحد يمين وواحد شمال، الضغط ينزل. التنيه والفطريات، لو انا عندي في الجلد فطريات وتنيه وبقع ملونه، القرنفل من اقوى علاجات الجلد على الاطلاق للقضاء على التنيه والبقع الملونه والهرش. الستات عندها مثلا افرازات رحم، في بعض الستات عندها افرازات رحم بقالها سنين، خدت كل المضادات وجاينازول ومش عارف فلوكورال، كل الادويه وادويه الفطريات، يعني 10 فصوص قرنفل في ربع كوبايه ميه بتساب من بالليل للصبح، 10 بالعدد، 10 فصوص قرنفل من بالليل للصبح. مش عايز اقول لك بتسيبهم من بالليل للصبح. الصبحيه بتشرب هذا الكلام على الريق كل يوم. مش عايز اقول لك اسبوع اسبوعين اتقطعت جميع افرازات والتهابات الرحم. يبقى مهم جدا واحنا بنقدم لك منقوع القرنفل